الله عليك كوبايه قهوه يا بت يا مروه، بتحسسني ان انا رشدي اباظه. بشر رشدي أباظة ده مين؟ ده انت فيني احلى منه 100 مرة. سلام، على طول كده رفع معنوياتي. مفيش مره كده انا ادخل ارفع فيها معنوياتك؟ تيجي نخش جوه ارفع معنوياتك. اتلم يا امين، سعد زمانه جاي. يا نهار اسود، اعمل ايه؟ تعمل ايه؟ روح اقعد هناك، ما تعملش صوت. مش هيشوفني يعني؟ الواحد لما يرجع بيته. انت ايه اللي خرجك بس يا سعد؟ سيدي بس قاعدين السلم بتاعنا متعب. عامله ايه يا ماما؟ انت عامل ايه يا حبيبي؟ انا مش قلت لك قبل كده ما تسالنيش سؤال ايه اللي خرجك؟ بتخنق من قعده البيت يا ستي، بنزل اشم هوا. طب يبقى خدني معاك يا حبيبي، انت عارف ان قلبي بياكلني عليك. بس بحب اشم هوا لوحدي. يا عم مش ماشي. هلك قلبك تاني. بصي، مم. الموضوع كله ان انا بحب اخد نفسي. بقول لك ايه؟ ايه؟ انا واقع من الجوع تقريبا كده، مناخيري يعني بتلعب كده على فراخ. طول عمرك ما بتجليش. عامله فراخ. عامله فراخ صح. ايه ده؟ ايه؟ انا شايف ريحه الواد امين، هو عدى علينا النهارده؟ وامين اخوك ايه اللي هيجيبه يعدي علينا وانت مش موجود يا سعد؟ ما انت عارف ان هو محبكها وبيمشي بالاصول على طول. والله عندك حق. انا اللي مربيه. الولد ما يجيش الا لما يطمن عليا ويقول لي انت موجود في البيت. طب انا جاي لك اخويا، اعدي عليك طبعا. اطمن عليك. طبعا. بقول لك ايه؟ ايه يا حبيبي؟ خدي دول. ايه دول؟ دول الصغيرين. آه. دول كده تديهم للواد امين. غلبان والشغل معاه مش احسن حاجه اليومين دول. ايوه احنا الحمد لله ربنا كريم علينا وفاتحها من واسع. الحمد لله. ودول ليكي لمصاريف البيت، ويعني هاتي لك اي حاجه لنفسك. يا سعد انت نزلت برضه عشان تجيب فلوس، وقلت لك ما تعملي توكيل وترحم نفسك من المشوره دي. يا ستي المشوره دي بتحسسني ان انا عايش بتحرك. لا اله الا الله. عايزاني قاعد جنبك في البيت اعمل ايه؟ خلاص اللي انت شايفه، انا مش هرخم عليك في الكلام. الصغيره الامين، الكبيره ليكي. حاضر الصغيره. بمناسبه امين، أيوة. هاتي تليفونك نكلمه يجي ياكل معانا فراخ. ليه مش محتاجه ان احنا نكلمه؟ وانت تلاقيه شويه كده هيقوم وداخل علينا بيطب علينا زي القدم مستعجل. هيجي لنا. طب هاتي تليفونك اكلمه بس لا الفراخ تبرد يجي على طول ياكل معانا. هاتي هو انت مش عارف اخوك؟ هاتي بس التليفون يا مروه، ما تتعبيش قلبي معاكي، انا عايز اكل مع الولد. هيجي، ما انت هتلاقيه هيجي، انت مش عارف اخوك؟ واحنا ما نعرفش ناكل لقمه في البيت ده لوحدنا ولا؟ لا بقول لك ايه، كله الى امين، ما تجيبيش سيرته بالوحش. ما ناكل مع هو حد غريب؟ اخويا انا اللي مربيه، ده مش اخويا الصغير. اهو يا جماعه انتوا سايبين باب الشقه والله شامم ريحتك، والله من قبل ما تيجي شامم ريحتك، وكنت لسه حالا عايز اكلمك وبقول لها هات التليفون عشان نكلم الواد امين ياكل معانا فراخ. مروه عامله فراخ. حبيبي يا سعد، انت اخويا. أيوة. اخويا اللي مفيش منه اتنين. هتاكل معانا فراخ بقى؟ لا لا لا، انا مش قادر والله، انا ليه؟ تعبان مش هقدر اكل. هتتغدى معانا؟ يعني ايه سبقتك؟ يعني اكيد اتغديت ماشي بس ما اكلتش فراخ يعني. لا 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 لا، كلت فراخ. شوف الصدف. طب من ايد مروه برضه. لا مش الدرجه دي يعني. يبقى هتاكل معايا. لا لا يا اخويا انا مش هقدر، انا يا ساعة اقول لك على حاجه، مش واكل انت معايا، انا مش واكل، ماليش نفس. ازاي يا اخويا؟ انت لازم تتغدى. بص انا اخش اريح ساعتين يعني افيد لجسمي. صح، وانت تخش تريح شويه كده وتنام خفيف. أيوة عشان صح. تريح جسمك برضه، ما تتعبش تحلم بكوابيس ولا حاجه. ماشي. انت بقى البيت بيتك يعني، انت مش محتاج يعني، اقعد بس لو جعت مروه اعمل له فراخ. عيني. لا لا لا، انا نازل وانا مشوار، كنت جاي بس اطمن عليك بس وهنزل على طول. والله فيك الخير يا واد يا امين. يلا انا داخل. لا مش ماشي. قادر. يلا باي باي. يلا تعالى ادخلك. يا حبيبتي. يلا على مهلك. ايوه خلاص. بقول لك ايه يا امين، احنا بجد لازم نخلص من الكابوس اللي احنا عايشين فيه ده. ما انت اللي خايبه. اخويا اللي اعمى مش عارفه تمضيها لحته التوكيل. اخوك اعمى بس مش عبيط يا حبيبي، ده يحطنا احنا الاتنين في جيبه. وبعدين انا بجد ما بقتش طايقاه ولا مستحملاه. لازم نشوف لنا حل بدل حياه السرقه اللي احنا عايشين فيها دي. يا بت ده انت كنت بتموتي فيه، اشمعنى بقى لما اتعمى ما بقتش بتحبيه دلوقتي؟ كداب في اصل وشك، انا مشيت معاك 5 شهور بحالهم قبل ما اخوك يتعمي، يعني شايراك انت من الاول يا ناقص. يا بت انا بنكشك، انت مالك قفوشه ليه كده؟ هو انا جاي عشان انكشك وتنكشني؟ خلينا نشوف الحل، هنعمل ايه في المصيبه اللي احنا فيها دي يا امين؟ انا مخي واقف، حليها انت. انا عندي فكره. قولي. تبقى معايا فيها؟ اكيد انا معاكي في اي حاجه. نخلص منه. عايزه حاجه؟ نخلص منه، نقتله. انت مجنونه يا مروه؟ عايزه انا اموت اخويا الكبير؟ لا بس تمشي مع مرات اخوك الكبير، ما عادي. هنموته ازاي؟ ايوه كده، نسمه. هنسمه ازاي؟ دي فيها سجن. حبيبي انت اخوك كفيف، يعني هو بيعمل كوبايه الشاي
نبدل برطمان سم الفئران بالسكر، يبقى بصمات اللي عليها. فعلا كيدهن عظيم، بس خدي بالك ان انت اللي هتعملي الشاي. وهي الشرطة هتعرف منين اللي انا عملت الشاي بعد ما اخوك يتكل بصماته على الكوبايه وعلى البرطمان معايا؟ معاكي. تمام. ياه، واورث انا بقى العز ده كله؟ تعمل ايه؟ اورث العز ده كله؟ لا يا حبيبي، اسمها نورث العز ده كله. ركز، تفرق. انا قلت نورث فعلا؟ هنسمه ازاي؟ مش هنسجن حبيبي انت اخوك كفيف، يعني هو بيعمل كوبايه الشاي نبدل برطمان سم الفئران بالسكر. يدوم عليك نعمه ويدوم عليك العز. يا حبيبي الف انا مطرح ما يسرق. الشاي يا مروه، عايزين نحبس. الشاي اهو جاهز. يلا. كوبايه الشاي بتاعت مروه. نوليني. دي كوبايتك، على مهلك على مهلك. على مهلك. تسلمي. كوبايتك. ايه الدوشه اللي بره دي ولا ايه؟ انا سامع الصوت ده. انت بيقولوا حريقه دي باينه. حريقه ولا ايه؟ تعالى نشوف في ايه. ايه اللي بيحصل عندكم يا اولاد؟ حريقه بجد ولا ايه؟ قومتنا على الفاضي يا اخويا. اما طلعت ايه يا عم؟ عم سعيد بيتخانق مع مراته كالعاده عشان كيس الزباله اللي بيقعد يشيله كل يوم وهو نازل. الحمد لله. الحمد لله خير يعني. الحمد لله. اشربوا. انت لسه ما شربتش الشاي بتاعك، هيبرد. يا على جمال الشاي بتاعك يا مروه. بالهنا تسلم والشفا. ايدك حبيبتي. عليكي كوبايه شاي يا مروه بتودي في حته تانية. هتودينا كلنا. يا لهوي، بعد اكله هدينا. شربتوها؟ كوبايه الشاي دي بتاعت مروه في حته تانية بصراحه. صحتها وهنا. بس انا ما قصدتش الشاي. تقصد ايه؟ اشتغل. يعني اشتغل؟ اشتغلت يا سعد؟ اني كفيف وعلى نياتي. يعني ايه بقى الكلام ده؟ يعني اشتغلتكم، عملت فيها ان انا عملت حادثه عشان انا هارش اللي بينك وبين الباقي سنه. بشتغلكم انتوا الاثنين عشان اشوف اخركم ايه. اتفرج على الوساخه زيكم تستعموني وانا بتفرج. سعد انا امين، انت راجل وسخ. يلا، ده انا اللي ربيتك بعد ابوك وامك. يلا تعمل فيا انا كده؟ فاخوك الكبير انا عمري ما اخرت عنك حاجه يا وسخ. طب هي هطلقها، انت عامل فيك ايه؟ مش عارف اغير اسمك في البطاقه. يا سعد افهمني بس بقى افهم ايه؟ سنه كامله اتفرج على وساختك انت وهي وقول يمكن ربنا يهديه، يمكن يهدى ويعقل. عندنا اخوك كبير انا اللي مربيه. مفيش. انا قصرت معاك في حاجه؟ قصرت معاك في حاجه؟ كاتكم من قرف. بقول لك ايه يا سعد، ما تسحبش كتير عشان انت كل اللي فاضلك في الدنيا يا دوب 10 دقايق. فاقعد كده واستغفر ربنا فيهم عشان كوبايه الشاي دي. سن فران البرطمان اللي في المطبخ. انا كنت بسجل لكم وعارف بقى كل اللي انتوا عايزين تعملوه ناويين عليه، وانا اللي متفق مع الراجل بره انه يعمل ان في حريقه عشان تطلعوا، وزودت لكم سم، روقت عليكم من الاخر عشان سم. انتوا تستاهلوا اللي انتوا هيحصل لكم دلوقتي. انتوا مش عايزين تتجوزوا في جهنم. هو انت حطيت لنا سم يا سعد؟ ايوه تستاهلوا. انتوا مش كنتوا عايزين تسموني؟ اشربوا من نفس كوبايه الشاي اللي انتوا كنتوا هتشربوها لي. انا حاسس ان بطني بتتقطع. ارجوك يا سعد اعمل اي حاجه ارجوك. يا عم بقى بلاش قرف. انما يا سعد انا مش عايز اموت يا سعد. اطلب الاسعاف يا سعد. هتموت عشان انت وسخ. سعد ها، هعمل لك اللي انت عايزه بس اطلب لي الاسعاف. انا هتفرج عليكم واتلذذ وانتوا بتقهقهوا. مش قادر يا سعد، مش يا عم قادر. اوعى. بطني بتتقطع يا سعد. بطني يا سعد مش قادر. قوم خش الحمام يا اخويا وهي ترتاح. مش وقت تريقه دلوقتي يا سعد. ما بتريقش، للاسف ما بتريقش. انا مش وسخ زيكم. ما حطيتلكوش سم فعلا. انا بدلت اللي كان في البرطمان سم الفئران، حطيت لكم ملح انجليزي، شويه كركبه في البطن هيروحوا مع الحمام. انتي طالب بالتلاتة وانت مش عايز اعرفك تاني ولا اشوف وشك تاني. قوم خش الحمام يلا قوم. حقك عليا يا سعد. امشي.